مشاهدي قناة بوان دي زاد، أهلا بكم أينما كنتم. يبدو أن المؤثرة الجزائرية وملكة جمال التراث الإفريقي وحيدة قروش قد تعرضت لها سرقة من طرف وكيل أعمالها الشاب المدعو شكيب، بحيث أنها نشرت ستوري عبر حسابها على الانستغرام وهي تقوم بضربه وتعاتبه عما فعله بها وتسأله عن سبب الذي دفعه لسرقتها. شو هتسيري بالك سايرها؟ غلط وحيدة سمحيلي، دراهم الناس وش درت بيهم؟ دراهم الناس سلفتهم، شاورتني باش تسلف أمانة الناس. وشنو هاد لي بروف راني نشوف فيهم أنا في التليفون؟ وشنو هادوما؟ الخير اللي درتو فيك هاكا تجازيني. الدراهم اللي ديتهم تاع الناس واللي كنت تزيد لهم في ليبري واللي كنت وحده بعثت لك 4.5 ما على باليش كاع تعمل. هادوك تاع واش؟ دوك هادو لي فوكال هادو اللي كنت نسمع فيهم. هادو واش راني نشوف فيهم انايا. دار درت فيك الشر انا وقفت معايا انت. انا وقفت معاك ولا انت؟ وعلاش دير لي هكا؟ داركم حاوز الناس قاعده داروا هذيك شكون لمك؟ عيوبك شكون صراهم؟ كيفاش هضر فيا الناس؟ جاوبني. انا تبلوكيني ديك نورمال. كما قالت وحيدة أن وكيل أعمالها كاد أن يتسبب في طلاقها من زوجها بعد أن قامت بتفتيش هاتفه واكتشفت ما كان يحتويه وكيف أنه كان يفتك في عرضها. أنا ضربته، هذا تضربوا ماشي راجل، هذا راكم تشوفوا فيه. صرحت وحيدة قروش قائلة بأنها لم تقم باختطاف شكيب وأنها ستقوم برفع دعوى قضائية ضده بسبب ما فعله وبسبب كل ما اكتشفته من خلال هاتفه الشخصي. أنا السيد هذا ماني خاطفته ما والو هكا. السيد هذا ما عندي لقيت له عجب في تليفونه هكا، تليفونه ماهوش راح يديه. أنا اللي نشكي به سوا ديزون ديال تصويرتي معاه خداع. السيد هذا انا اللي نشكي به ماشي هو اللي يشكي بيا هكا. هو على بالو واش كاين او عارف واش كاين، على بالو واش دار. ويبدو أن وكيل أعمال وحيدة قروش قد قام بفتح حساب مزيف يقوم من خلاله بابتزاز زوجها وتهديده حسب أقوالها. هو اللي باعت له ويبعث الراجل اللي متفاهم معاه واحد يبعثوا له يهددوه وعلى اساس يحبسوا على الدراهم. حبوا يطلقوني، داروا لي مشاكل، يهضروا في الشرف تاعي. كما وجه أخ وحيدة قروش رسالة لوكيل أعمالها ومضمونها كالتالي: كيف يشوفي يا لي بوكسورك ما تبدلوش حتى من انا شريت لك بوكسر ما عنيت لك، شريت لك بوكسر وعطيته قلت لك هاك شاكيب راني جبت لك بوكسر جديد. يا الفايح يا الموسخ تحب تحشم وتفهم، اللهم بارك ماكش حاب تفهم بالطريقه اللي انا حاب نفهمك بها، تفهم طريقه واحده اخرى. وكان أيضا لبعض المؤثرات رأي ونصيب من هذه القضية، حيث نجد كل من ريبيكا وكارولين التي عبرتا عن رأيهما فيما حدث. واي وحده يرجعك متى ذاك بندراتو انا كانوا يهضروا لي درك باش شفت الفيديو كنت زعق قلت له جد هي لحظة انفعال. هي كون هضرت معاكم قالت لكم يا البنات هذا كان المناجر تاعي هاش دار لي وربي حط التليفون بين يدي اليوم وراني اكتشفت العجب. هذا الانسان اذا تواصل معاه قالت لك غلطة واحد